أيها الإخوة، تعالوا ننتقل إلى حوار بين الطلاب يقدمه بعض من طلاب الصف الأول حول حياة الإمام قاسم النانوتبي رحمه الله تعالى، فنلتمس من الأخ التمش وزملائه أن يقدموا حوارهم، فليتفضلوا مشكورين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المشاهدون، في حلقة جديدة من برنامجنا الطلابي، موضوعنا اليوم عن رجل عظيم ومجدد حقيقي، وهو الشيخ الإمام قاسم النانوتبي رحمه الله تعالى، ودور المدارس الإسلامية في حفظ الدين. معنا اليوم 4 من طلاب الصف الأول، وسنتحاور معهم في هذا الموضوع المهم. فلنبدأ مع الأخ همايو. يا همايو، حدثنا، متى أسست دار العلوم ديوبند، وما هو الهدف من تأسيسها؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا على هذا السؤال. أسست دار العلوم ديوبند في سنة 1283 من الهجرة، وذلك بعد أن سيطر الاستعمار البريطاني على الهند وسقط النظام الإسلامي، وكان الهدف منها إحياء العلم وتجديد الدين وتخريج العلماء الصادقين الذين يحملون هذا العلم في زمن ظهر فيه الجهل وتراجعت فيه القيم الإسلامية. دار العلوم كانت بذرة طيبة أنبتت أجيالا من العلماء والمفكرين والمحققين والمفتين والدعاة. أحسنت يا همايو، بارك الله فيك. ننتقل الآن إلى صديقنا عمر. يا عمر، من هو الشيخ الإمام قاسم النانوتبي رحمه الله تعالى، وما هي أهم معالم سيرته؟ الشيخ الإمام قاسم النانوتبي رحمه الله تعالى هو من أكبر علماء الهند في القرن 19. ولد في سنة 1248 من الهجرة في قرية تسمى نانوتا، ومنها نسب إليها. تلقى علمه على عدة مشايخ، منهم الشيخ مملوك علي النانوتبي والشيخ عبد الغني الدهلوي رحمهم الله تعالى. وقد برع في علوم الدين، كان زاهدا مخلصا متواضعا يستحقر نفسه ولا يراعي بعلمه. وقد أسس دار العلوم ديوبند، وله كتب قيمة تدل على مكانته العلمية السامية. جزاكم الله خيرا يا عمر. والآن نذهب إلى صديقنا أويس. يا أويس، ما هي خدمات الشيخ النانوتبي رحمه الله تعالى في وجه الاستعمار؟ من أبرز خدماته أنه كان مناظرا قويا، فقد ناظر القسيسين والهندوسيين في معرض خداشناسي، وكان يقيم الحجج عليهم بروح إسلامية ومعرفة عالية، وكان يدافع عن الإسلام ويفصح أغراض التنصير، ويقدم دلائل عقلية وشرعية، وبذلك أصبح صوتا مسموعا في المجتمع الإسلامي، وأثر كثيرا من الشباب والطلاب. أحسنت يا أويس. والآن مع صديقنا مزمل. يا مزمل، حدثنا عن المدارس الإسلامية وكيف تواصل رحلتها. المدارس الإسلامية في زماننا هذا تمثل حصنا منيعا للأمة، فهي تعني بتعليم القرآن والحديث
وتخريج العلماء والدعاة وتربية الأجيال. هذه المدارس لم تتوقف ولم تزل تتطور وتواصل العطاء، وقد خرجت في القرن الأخير ملايين من الطلاب من شتى البلاد، وهي اليوم مرجع لكل من يريد العلم الشرعي وتجديد الهوية وترسيخ القيم الإسلامية. جزاكم الله خيرا أيها الإخوة الكرام. في هذه المكالمة الطيبة تعرفنا على الشيخ النانوتبي رحمه الله تعالى وعلى دور المدارس الإسلامية في زماننا. نسأل الله أن يوفق لنا وإياكم لخدمة الدين، وأن يبارك في العلماء والمدارس والمعلمين، آمين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.